في الجزائر اهتزت عدة مدن في منطقة القبائل منذ أول يوم الثلاثاء الماضي وإلى غاية هذا اليوم على وقع إضرابات واحتجاجات واسعة قادها تلاميذ الثانويات والمتوسطات استجابة لعدة دعوات أطلقتها حركة جيل زاد 213 الجزائرية، والتي دعت إلى التعبئة تحت شعار من أجل الكرامة وحرية الشعب الجزائري. وحسب مصادر محلية وشهادات متداولة على مواقع التواصل الاجتماعي، فقد شهدت أغلب المؤسسات التعليمية في ولايات تيزي وزو وبجاية وبومرداس شلل شبه تام بعد أن قاطع آلاف التلاميذ مقاعد الدراسة، في خطوة وصفت بأنها بداية موجة احتجاج جديدة يقودها الشباب ضد ما يعتبرونه فسادا مستشريا واحتكارا للسلطة والثروة من قبل المؤسسة العسكرية. وردد المحتجون شعارات تدعو إلى إنهاء ما وصفوه بهيمنة المؤسسة العسكرية على الحياة السياسية، وإلى تحقيق العدالة الاجتماعية واسترجاع ثروات الشعب الجزائري، مؤكدين أن حركتهم هي سلمية وتهدف إلى لفت انتباه الرأي العام إلى الأوضاع المعيشية الصعبة التي يعيشها المواطن الجزائري، خاصة فئة الشباب. وتأتي هذه الاحتجاجات في سياق تصاعد الغضب الشعبي على الأوضاع الاقتصادية والاجتماعية وتراجع الثقة في الوعود الحكومية، وسط دعوات على المنصات الرقمية إلى توسيع نطاق الإضراب ليشمل قطاعات أخرى خلال الأيام المقبلة وإسقاط النظام العسكري الحاكم بالبلاد. الاحتجاجات يعني أمر طبيعي إن وقعت في الجزائر. الكل يعلم أن الوضع الاقتصادي في الجزائر ليس بالمستوى الذي قد يلبي طموحات الشعب الجزائري أو شريحة من الشعب الجزائري، فعادي جدا أن يتأثر كذلك بما وقع في المغرب. يشاهد شباب يخرجون بالمغرب للمطالبة بإصلاحات سياسية وتحسين الأوضاع الاقتصادية، كذلك نفس الشكل ممكن أن يقع في الجزائر وكذلك تونس أو دول شمال إفريقيا عموما. الوضع في الجزائر متأزم، هنالك احتقان سياسي كبير، وعود انتخابية ذهبت أدراج الرياح، حكومات تتغير، ولكن نفس الأشخاص يبقون في السلطة ويتلقون الأوامر من القيادة العسكرية.